حتى اللعابه ديال الرجاء في هذاك الجيل الا ما عرفتي راه كيدويو على coupe du monde، ديما كينقزوا ال champion، ما كيدويوش عليه. وبالعكس حنا اللعابه اللي كانوا في 2013 كيدويو على ال championnat ديال 2013 بافتخار. هذيك بقات وصمة عار في التاريخ ديال البطولة الوطنيه. بان لك انت اكثر compétition تظلمتي فيها انت بعدا كلاعب؟ ظلمنا كاملين، حيت هذاك الجيل اللي كان في الجيش كان يستحق انه يدي القاب. هذيك راه وصمة عار. راه حنا نهزو ايوب هذيك ال championnat دابا ونديروا الماتشات ديال الجيش وديال الرجاء ونديروا الفار. وترجع الفار ديك البطوله. وراه الجيش في الدورة 14 ولا 15. نستحقوا هذاك العام، راه قلت لك هذيك كتبقى وصمة عار. وبين قوسين كاين لعابه في ديك الجيل ديال الرجاء تيقولوا تا هما كاين كيستاهلوا، ولكن كل واحد كيفاش. وبين قوسين باش نهضر نقطة اخرى، هادشي لا يمنع ان داك الجيل ديال الرجاء كان قوي. ما كنكروش، ما كنكروش، حنا ما كنحيدوش الحق ديال، فهمتي؟ كان عندهم جيل وكان عندهم جوج فراقي ماشي فرقه، بالعكس ديالنا هنا كان محمد كيقدر. جريتو ب 14 معاهم نتوما. 14 لاعب، 14 لاعب، وكانوا les blessures وكانوا les cartons. واللعابه باقيين في الجيش، كانوا بعض. حنا راه في دوره 9 مشى المدرب l'équipe nationale المنتخب، فهمتي؟ ولعبنا la coupe d'Afrique الكاف، ولعبنا la coupe du trône، donc راه وصلنا لاقصى ما يمكن توصل ليه فرقه اللي كانت فهمتي دارت ما داتش ال titre.